انا عندي كلبه في البيت. هي بتيجي طبعا بتلحس بلسانها على ايدي، على العبايه اللي انا مثلا لابساها وبتاع. فانا لما اجي اصلي اغير مثلا العبايه اللي انا لابساها دي واعمل صلاه عبايه جديده. طب معلش سؤال تاني سامحيني، بس. معلش اصبري بس نعم. عليا يا ام مصطفى، انت عايزه مني انهي حكم بالظبط عشان ما البس في الحيطه؟ في الصلاه لكن اغير انت مش فارق معاكي وجود الكلبه في البيت ان هو بينقص من اجرك كل يوم قيراط من الجنه، عندك اراضي كتير في الجنه فمش فارقه معاكي. والله انا بحس بمتعه وسعاده وانا باكلها. حسي، لكن ده شرع من غير ما تزعلي مني ومن غير جمعيات ارميها الحياه. يعني؟ ما انا ما قلتلكيش ارميها، بس النبي قال دعوها تاكل من خشاش الارض. اكرميها في الجنينه على راسي، لو عندك جنينه صغيره حطيها في لا الجنينه. انا بيتي عادي، بيت عادي على راسي. أسرة. تنقص من نصيب أهلي البيت كل يوم قيراط من الجنة، شاء من شاء وأبى من أبى، يزعل اللي يزعل. طب في الجنينة يا عم الشيخ، وبعدين سامحيني، هي ليها غرض عندك؟ لا ليها حراسة عندك؟ انت ساكنة فين يا ام مصطفى؟ فيصل. يعني ما انتش قاعده في حته مقطوعه تقولي جايباها للحراسه. لا صح؟ لا. مظبوط. لا. طيب الا كلب حراسه او كلب صيد، ده لا حراسه ولا صيد يا ام مصطفى. انا خايف عليك من ربنا، مع ان كلامي ده هيزعل ناس كتير، بس خدامكم على عيني وعلى راسي، ده دين، والدين ما فيهوش مراءه لاحد. لو هي موجوده في الجنينه على العين وعلى الراس. طيب نخش بقى للكلب. لعاب الكلب هو النجس، لعاب الكلب نجس، جسد الكلب طاهر على اختلاف الروايات والفقهاء، لكن كل الفقهاء أجمعوا على حرمة وجود الكلب في البيت. كل الفقهاء أجمعوا على حرمة وجود الكلب في البيت إلا لصيد أو لحراسة، فضلا إن لعاب الكلب نجس، فضلا إن روثه نجس، فضلا ان هيفسد عليكي صلاتك وحياتك، فضلا ان الكلاب اعزكم الله مش مكانها البيوت يا ست ام مصطفى وسامحيني.